السلام عليكم البنات. ان شاء الله اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة سهله. انا بغيت على الصراحة هي رحمه الوالدين، الناس اللي كيعانيو من الصدفيه اللي كتجيهم في الشعر او الكزيمه، يعني في اي منطقة في الجسم، او البواسير الخارجية. كنقصد بها عزكم الله اللي كتكون خارجه من المخرج. وصفه راه ساهله بسيطة. شو هذه عندي القرعة الحمراء اللي كنديرو في كسكسو. كناخذوا هاد الشعيرات ديالها اللي كيكونوا هكا الفوق وكنقول بسم الله. واهم حاجة في هذه الوصفة هي النيه، ضروري تكون نيه. وكندوزها على ديك المنطقة اللي عندي فيها الصدفيه او الاكزيما او البواسير اعزكم الله، وكنوضعها في واحد طبسيل بحال هكا صحن، وكنديرها في شي بلاصة فيها الشمس. دابا راه معروف في الصيف ان كاينه الشمس، اي بلاصة محد هاد الحبيبات هادو او الشعيرات كيكرموا وهذيك المنطقة كتشافى. واهم حاجة في هذه الوصفة هي النية، وبالشفاء للجميع ان شاء الله. كنتمنى من الله تجربوا هذه الوصفة وتردوا عليا في التعاليق.